كل شيء سواء اجتماعات معين اقتصاديين سياسيين كل شيء عند الناس اي عند الناس كل خاطر الهيومان اللي يحب خاطر المخ راه يعتقد ديما انه هو طياره ياسر بوجود يتوه معناها ساعات المخ راه ساعات معناتها يتمسخر عند المخ يسخر روحه قادر المخ انه يحكم على الناس في سفيسه ويحكم على شيء في سفيسه دونك نو il faut comprendre تخرج من جهه اخرى تبدل بوينت اوف فيو تاعك تخرج من زون دو كونفور تاعك وتفهم هذاك علاش لما تخدم ساعات في في في, في دي بروجي فاهم دي ريشيرش على التيران وتعرف شنو عندك خارج في فرحان من البيرو تاعك وشادد الكيستيونير تاعك وتو توقف او رايح توقفه في نص ساعه صبح تقول له سامحني نجي نسال سؤال يقول لك برشا سامحني مزروب والحاجه في الريفيو هذاك يجيك تبدا فايت برشا تفهم برشا حاجات والا حتى بعد 100 كيستيونير عندك انت خلاص كنت تعب وتولي ما عادش قادر تفهم هذاك تحكي التحليل ما عادش قادر تفهم المعلومات والا لي دوني اللي قاعد تجيك بنفس الطريقه Donc c'est très important de faire un chaîne, surtout on a vu dans les genoux sur le Nous avons beaucoup de projets qui tournent sur le Tardé, les ingénieurs à l'intérieur. Mais quand ça arrive, on ne parle pas de l'international. Mais je ne parle pas de l'argent de la ville ou de l'église. Mais quand ça arrive, il y a beaucoup de choses qui sont en train de faire un consultif. Il y a des choses qui sont en train de faire un UX. Je ne parle pas de faire un UX. C'est lancer un projet tel. Un projet tel que maintenant, sur l'application, les applications sont déjà sur Google Store ou sur l'App Store. كنت حنا نعمل يو اكس يو اكس مش مكياج يتحط باش يتحسن الابليكاسيون ولا باش تولي كيك معناتها تكون هي من العمارة الدور كيك ان شاء الله مش سي با ميم شوز معناتها مش حاجه هكا اون فيت يو اكس هو سي مايند سيت معناتها ايتا ديسبري تعيش معاه في البروجي نتاعك تجي تبداها باللوجو شكون ديزاينر تكون بنت ما شاء الله دونك سوا تبداها مع اللوجو وإن عن العباد تخدم في اللوجوز في سايت اللي تستي براند ديزاين ولا حاجة يعرف اللي عنا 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 ما معناتها مابيد من الأول وعنا برشا خدمة وعنا مود بورد فهو برشا خدمة من الأول تصير قبل ما تعدل ديزاين فينال وبوزيسيون ولا كل شيء دونك هذاك علاش قلنا انتيغي لي زوتيليزاتور لو بلو تو بوسيبل دون لا كونسيبسيون دو كالكو شوز يساجي اوسي دابليكي دي فري بيرسون ما برشا عباد ساعات يتصور هو مخ والا ساعات يجيب زيتيليزاتور ما عندهمش علاقه بالبروجي معناها ما تنجمش تكون مثلا عندك ابليكاسيون لذوي الخصوصيه معناتها الاحتياجات الخصوصيه وتجيب عباد لاباس عليها فما حتى صوت فما ابليكاسيون في كينيا ديرنييرمون نقرا عليها ناجحه على الاخر اون فيت فما تو نتاع عباد ما تقراش في كينيا ال تري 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 زيلفي عملوا ابليكاسيون اون فيت تعدى مثلا في البلايك حاجه مشتخره يعني جوست تحط التصوير هكا وهي تجاوبك بالصوت بالديالكت نتاع الكينيا وفما فوق ال 50 ديالكت دونك ايماجين معناها دونك جوست تحط معناها سايد بوكو سايد بوكو العباد اللي ما تنجمش في كينيا اليوم مثلا ما عندهمش عباد ما تقراش كل شيء جوست يعني حط بلاك مش بلاك بوك كل شيء تقراه معناها تحط وتنجم سكي اكسيلون اكسيلون على الاخر معناها Donc, d'accord, il s'agit d'impliquer des personnes, des clients, employés, fournisseurs, collaborateurs ou citoyens. D'accord, tu es chez société, tu es chez les salariés, tu es chez le directeur. Et d'accord, tu es le directeur, tu es chez le directeur, bien. Donc, l'objectif, c'est de concevoir pour et avec l'utilisateur. Donc, là, on a fait chose avec l'utilisateur ou avec l'utilisateur. Là où, ou avec. Donc, pour créer ce qu'on appelle. Le but final, c'est rendre l'expérience utilisateur positive et mémorable. Haja positive et mémorable. La deuxième des trois questions, enfin, la cinq questions, nous avons mis, les trois questions des méthodes, c'est de commencer avec pourquoi, commencer par comprendre les besoins et l'expérience désirée, il y a pourquoi. Enfin, ma TV, c'est d'ailleurs, si nous allons commencer avec pourquoi. Je pense que tu as une page sur la page avec Diatfini, soit la hâte à la SMC, tant que tu le fais, c'est commencer avec pourquoi est-ce que tu as une page. Tu as Amazon normalement, laisse-moi un petit peu de temps avec la hâte à la SMC, la piratage, Inch'Allah. Tu as une page. Bah, tu as une watt, le quoi. Bah, tu as une pourquoi. Allez, je suis allé sur l'application Heavy, allez, je suis allé sur l'application Heavy, ou la belle chose, je suis allé sur l'application Heavy. Notre le quoi, déterminer les fonctionnalités. Pouvant soutenir cette expérience. Change pas toutes les options et il fallait l'expérience des Ahsan Rahla où il y a l'utilisateur pour l'utilisation positive, à la mémorable. Alors, je prends le mémorable. Selon des expériences, selon des analyses, 60% de les clients ont un appui humain, autant que humain, 60% de les clients ont un appui humain,
هو نحكيو على ليز اكسبيريونس نتاعو. نحكيو شكينا البارح، شفتنا البارح، شعملنا البارح. اكزاكتومون، دونك ديما نحكيو على ليز اكسبيريونس. واذا كان انت في لابليكاسيون ولا في ان برودوي ولا في ان سيرفيس تعطيه اون اكسبيريونس ميموغابل، تدخل في الميموغ نتاعو، دونك دوكو تدخل في 60%، عندك 60% بلوس دو شوا باش تكون انت في الريبرتوار نتاعو. دونك باش نحكي دونك ديجا نحكيو على اس بي او، معناها نحكيو على حاجه يعني نحكيو على ماركتينغ اللي هو بوش اوغي، معناها سي تخي امبورتون. اي بيان سور لو كومون، حكينا على لحظه برك سامحني. اي بيان سور لو كومون سي اي لي مانيير دو ميتر سي معناتها كيفاش الفونكسيوناليتي هذو باش تحطوها. فما فيديو حلو ياسر دان نورمال خرج دانييرمون يحكي على الميكرو انتي اكسيون، سكون ابيل الميكرو انتي اكسيون. اليوم في حاجات ساعات نشوفوها في ليزابليكاسيون تويتر باغ اكزومبل، كي تنزل على اللايف في تويتر اللي فيه يعلو الكور هذاك القلب كيفاش يتفاجئ هذيك حلوه هكا. هذيك الفيزيتور ساعات يحس حلوه خاطر ترطب الجو شويه معناها، دونك يحس الفيزيتور تاعو احلى بالحكايه هذيك معناها. سي تو دونك نورمالمون هذايا. ميرسي. شكون عنده طلب صح صح؟ شكون عنده كيستيون؟ تفضل. انت قلنا لو بوركوا، او نحكيو على اذا كان شد حاجه معناها كيفاش نقولوا بوركوا، علاش تخدموا الحاجه هذه البرودوي هذا، علاش تحطوا في المارشي وعلاش تحطوا في المارشي. كي نحكيو نقولوا كوا سي ديتيرميني لي فونكسيوناليتي دو فاك، يعني مش نحسن نعمل سكون ابي سكوب. سكوب جيسي جيمس جارت سميه سكوب، هو بروديغ لو بيريمتر بالفرونسي، يعني تحدد بالضبط شحاجتك في الابليكاسيون هذه ولا شحاجتك في البرودوي هذا. مش ما تكثرش على اليوزاتور، اليوزاتور ما ينجمش يدخل برشا حاجات معناها. جو بونس اليوزاتور اكثر من سبع حاجات ما عادش يجيني يدخل. دونك فما كتاب اسمه ذا هابت يحكي على انه الانسان بصفه هكاك الانسان يعني اذا كان فوت سبع حاجات ما عادش تجمي يذكرهم بالكدا معناها. الميموار نتاعو تبدا تضيع شويه معناها. بون هذاك الانسان. هذاك علاش قلنا لو كوا سي كوا لي زوبسيون ا ميتر اون بلاس والا quel périmètre pour cette application ou ce produit-là. Une question, papa? Et ça te coule, tout ce qu'on raconte,
سانتي فور سكوير وهذه رانا جماعه ما نحبوهاش كل شيء اليوزر اكسبيرينس الكل الكل يختاروا كونستيكاسيون يطلعوا منها النوفل ابديت الجاي نتاع الابليكاسيون.